الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن قاسم التميمي عن زادمين قال كان بين هذا الحي من جرب وبين العشاريين ود وإخاء، فكنا عند أبي موسى العشاري رضي الله تعالى عنه، فقرب إليه طعام فيه لحم دجاج وعنده رجل من بني تيم الله كأنه من الموالي، فدعاه إليه فقال إني رأيته يأكل شيئا فقضيته فحلفت لا آكله، فقال هلم فلأحدثك عن ذلك. إني أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في نفر من العشاريين نستحمله، فقال والله لا أحملكم وما عندي ما أحملكم، فأوتي النبي صلى الله عليه وسلم بنهب إبل فسأل عنا، فقال إن النفر العشاريون، فأمر له بخمس زود غر الذرى، ثم انطلقنا قلنا ما صنعنا حلف رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحملنا وما عنده ما يحملنا، ثم حملنا تغفلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمينه والله لا نفلح أبدا، فرجعنا إليه فقلنا له، فقال لست أنا أحملكم ولكن الله حملكم، إني والله لا أحلف على يمين فأرى غيرها خيرا منها إلا أتيت الذي هو خير منه وتحللتها.